عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نسوقكم معايا الهيبردينو، بما انه بزاف ديال الناس طلبوني انني نبقى نشارك معكم بحال هكذا منين كنتسخر منين كندير، فاليوم قررت انني نشارك معكم واحد الجولة ونوري لكم اسعار وتخفيضات. فبديت لكم من ايبردينو. الناس هذا الفيديو الناس اللي كاينين في الجزر الكناري وبالضبط في تنريفه. هنايا بديت لكم بالزيت اللي كان دايرة حاله، راه داروا لها oferta، داروا لها 7.99 اورو. وبغيت نقول لكم هنايا ايضا كاين الدجاج حلال اللي كنوري لكم هنايا، كاين هذاك الصدوره، كاين ديال ال bébé، ديال الدجاج، ديال solomillo، ديال صدر الدجاج، كاين الدجاج كامل وكاين فيهم حلال، يعني ما عليكم مناش تخافوا انه كاين ومكتوب فيه مذبوح على الشريعة الاسلامية. فهاد الشيء اللي بغيت نشارك معكم، كيف كتشوفوا كنوريه لكم clair انه حلال. فهنايا راه عندهم بزاف ديال les marques، كما قلت لكم عندهم الفخوده، عندهم هذاك الصدر. وبالنسبة لهادو اللي كنقول لكم لا هادو ماشي حلال، ما مكتوباش فيهم. ودابا ندوزو عند les produits ديال limpieza. هنايا لقيت هادو دايرين ليهم oferta، راه هادو دائما normalement كانوا رخاصين، ولكن كيف كتعرفوا دابا كلشي زاد، فنقصوا ليهم، داروا لهم 79 سنتيم. بالنسبة لهاد la marque اسيبي راها معروفة كتكون غالية، ولكن هذيك ديال التين نقصوا ليها. وهاد سومات اورو هذا راه معروف، كيمسحوا به les plaques، كيمسحوا به grasa، نقصوا ليه. وهاد ديسيكلين ديال la vaisselle بالنسبة للناس اللي عندهم la vaisselle. وهنايا خلاص هادو باش كنغسلوا المواعن. هاد ديسيكلين كما قلت لكم ايبردينو كيجيب بزاف la marque ديسيكلين و اسيبي. شوفوا هنايا راه كاملين دايرين لهم oferta. وهنا كنشارك معكم انكم الا درتو عندهم oferta، عندهم compra، كتشاركوا في هاد ال tarjeta اللي يمكن لكم تخرج لكم فيها 100 euros ديال compra، في 100 اورو ديال compra. وهنايا ايضا عندهم هاد suavizante، هذا اللي دايرين ليه سميتو اللي فيه كولونيا، هو اللي دايرين له la promotion. وهنايا عاوتاني كاين هذا، هادو كاملين اللي كنوري لكم ديال الحوايج، يعني ملي كتصبنوا هادو اللي كيديروا الريحة. وكاينين هادو بالنسبة لهاد la marque لافانديرا، هادي راه معروفة عندهم هنايا، يعني اي كناريو سولتيه على la marque لافانديرا راه كيعرفها، قديمة بزاف وراه دايرين لها promotion. كاين عاود هاد suavizante كما قلت لكم la marque ديسيكلين دايرين له اورو 59. ودائما كاينين بزاف د الحوايج واخا كيكونوا la même marque، كيكونوا نفس الحوايج، ولكن راه ما كينقصوش ليهم. وهذا 2.85 اورو ميموسين، هاد ميموسين اللي يعني راه الناس كيعرفوه، دائما الثمن ديالو كيكون طالع، دابا راه نقصوا له علين 50%. وها هو فيب للناس اللي كيستعملوا بيب، هذا هادوك pastillas 7.25 اورو، كان كيدير 10 اورو. وهاد ديكسان تاني، هذا الصراحة انا ما عمر ما درته، ولكن بزاف د الناس كيشكروه. هادوك les capsules ديال البلاستيك. وبالنسبة هنايا ما عرفت شنو كان تما، كلشي طار، يعني راه كتعرفوا الواحد دابا كينتهز بزاف الفرصة ديال انه ياخذ من ofertas، لحقاش كيكون الاثمنه هابطة. وهنايا ايبردينو بالنسبة للناس اللي كاينين هنا في الجزر الكناري راه كيديروا folletos par internet، تبقاو تدخلوا تشوفوا اللي كاين الجديد وكاين ofertas باش تنتهزوا. بالنسبة لهاد ofertas كاملين اللي شاركت معاكم راه غادي يتسالاو حتى ل 8 ماي. وصافي هنا كنوري لكم جميع هادوك المسحوقات ديال التصبين، ديال ال nettoyage، ديال اي حاجة تلقاوها هنايا نقصوا ليها. فاستسمح على الصوت وال ruido، فانا ال ruido كنصور لكم برا الدار، كندير لكم المونتاج هنا ايضا. ودائما بغيت نقول لكم واحد النصيحة، تبقاو تردوا البال les prix دائما دائما وابدا، ما تبقاوش تشوفوا غير تشوفوا هكا تقولوا صافي راه نقصوا ليه، راه بعض المرات كيديروا الثمن القديم. كيكون ارخص من اللي كاين في التخفيضات. يعني هذيك خذوها كنصيحه. هذاك ميموسين ثاني راه فيه بزاف ديال الانواع وبزاف ديال الحاجات. وبالنسبة للناس اللي كيبغيو الحوت طري، فايبردينو كيجيب الحوت ثلاث والجمعة دائما كيكون عنده الحوت الطري. فهنايا شاركت معكم الحوت اللي كان عندهم. بالنسبة لهاد اللوبينه راه كانت عندهم في oferta، كان عندهم caballa و chicharrón، sardinas و boquerón. فانا خديت من هادو الصغاورين كل يعني شوية شوية شويه. والصراحة ماشي كيكونوا رخاصين، ولكن راه كيكونوا طريين بزاف، يعني تاكلوهم. وهذه اللي كنوري لكم سميتها ساليما، ما ننصحكمش بها نهائيا. كناريوس كيموتوا عليها، ولكن حنايا ما في المغرب راه كيعيطوا عليها الشرفة هذيك ساليما، فحنايا في المغرب راه ما كناكلوهاش. وصافي هادشي اللي كنوري لكم. دابا ندوزو على عند هذاك la section ديال les tartes. هاد les tartes اللي كيتباعوا هنايا في ايبرفينو كيكونوا صغارين ولكن كيكونوا غاليين. يعني هذه الصغيرة ما واصلاش الكيلو، فيها كدير 10 الاورو وعامره غير السكر. زعما الصراحة ماشي شي حاجة، ولكن الواحد الا بغى يفرح وليداتو هكذا، جات له شي حاجة شي مناسبة كيكون مزير يجي ياخذهم، ما كاين زعما مشكل. هذه ديال تشيز كيك ديال الحامض اولا ديال الليمون، وكاينين اشكال وانواع يعني. وهادو عاوتاني هادو tartas de helado كيف كتشوفوا، كاينه ميلكا، كاينه غادي نوري لكم مازال دابا اوريو، وكاين عندهم سنيكرز، غير ما بقاش عندهم وصافي تقاضى. وهنايا هاد الميكات اللي غادي نوري لكم بالنسبة لاصحاب الناس اللي كيعجب ليهم العصائر، هادوك les fruits اللي كيجيهم congelés. بحال هنايا كاينين arándanos، mora، mango، مازال عندهم les fraises داكشي راه ما بقاش ليهم. وهنايا غادي ندوزو للخضر اللي كتكون هكذا مكونجليه. كنصحكم دائما تبقاو تاخذوا la marque دينو اللي هي ديال ايبردينو، كتكون ارخص على هاد la marque فيندوس. فيندوس كتكون غالية بزاف، وراه نفس الحاجة. وراه مازال ان شاء الله غادي نشارك معكم البلايص اللي غادي تلقاو فيهم ofertas، غادي نشارك معكم منين كنتقداو، شنو كان، كيفاش كنحاول انني ناخذ داكشي كيكون رخيص. وبغيت نشارك معكم ايضا هاد ايبلي كنت déjà حطيته في القناة. هاد ايبلي اللي كيتباع عندهم، هاد كسكس، كلشي هادشي راه في ايبردينو، عندهم ديال نص كيلو، عندهم ديال الكيلو، غير هو غالي شوية. غادي نشارك معكم بلايص اخرين ان شاء الله فين غادي تلقاوه رخيص على هاد الثمن. ولقيت هنايا الطون دايرين له oferta، انتهزت الفرصة انني نصورو لكم، ولكن من الاحسن الواحد الا كيستعمل بزاف الطون ياخذ هذاك ديال الكيلو. وهنايا السردين لمحبي السردين المعلب، عندهم هذا وعندهم هذاك الحار. بالنسبة لهذا السردين انا مجربه ولذيذ بزاف، كيجيو هذوك السردينات صغيورين ولذيذين، وهذا الحار كيجي حار واحد الدرجة ما تصوروهاش. وصافي هنايا جميع الانواع اللي عندهم هنايا. هنايا مازال كنوري لكم اللحوم وداك الشيء اللي عندهم حلال كيف كتشوفوا، يعني راه تلقاو اشكال وانواع. وهنايا ندوزو للعجينه اللي كنت déjà جاو لي عليها التساؤلات بزاف، كنت درت فيها هذوك les mini chaussons وجاو لي التساؤلات منين كتاخديها حلال وما فيهاش manteca de cerdo. هذه كتباع في ايبردينو، زوينة ما فيهاش manteca de cerdo. انا غادي نزومي لكم على المكونات اللي فيها، وكتجي مورقه. هي normalement كيديروها بزاف كيقليوها، ولكن انا راه كنديرها غير في الفران. وبالنسبة لمحبي الحلويات اللي كيدير شي commande، كيدير شي حلويات وداك الشيء، هنايا في هاد la section غادي تلقاو جميع الاشياء اللي كتبغيوها. بالنسبة les décorations، بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا هكذا les tartes كيكونوا واجدين، bizcocho. هنايا كنشارك معكم هاد agar agar ولا gélatine. gélatine ما تشريوهاش لحقاش ماشي حلال. هادوك الخميره ديال الحلويات، les flans، البودينغ، هادوك les sauces. المهم هنايا راه كتشوفوا معايا كلشي. وهذا كنوري لكم هاد ناتا فيكس، هذا بالنسبة للناس اللي ما كتوقفش ليهم ناتا، هذا كتزيديه في ناتا وكتكون واقفة ناتا، يعني la crème fraîche، كيدير 94 سنتيم. صراحة زوين بزاف، انا مجربه. عن تجربه، يمكن لكم تاخذوه، يعني ما عندكم مناش تخافوا. وهنايا خلاص كاينين هاد les mousses بذوق ال fraise، بذوق nata، بذوق الحامض، زوينين، انا مجرباهم تاني، يعني ما عندكم مناش تخافوا. وهنايا هاد les cheesecakes اللي كيجيو déjà محضرين، غير نتيا كتزيدي لهم هذيك المكونات اللي كتكون مكتوبة فيهم. هذاك bizcocho بالنسبة للناس اللي كيعكسوا يديروا الخليط. هنايا هاد les mousses، هادو les muffins اللي كيمشيو في micro-ondes، carrot cake، tarta de tres chocolates، يعني راه عندكم هنايا كلشي. الناس المعكازين راه هنايا كلشي موجود، غير تخلطي لالا وديريه في ال micro-ondes اولا في الفران. هادي راه couverture ديال الشوكولاتة كديريها من فوق الكيكه وداكشي، غير كتزيدي لها، ما عرفت شنو كتزيدي لها، واش الحليب ولا الزيت، صراحة ما نكذبش عليكم. بالنسبة لهنايا كتلقاو هذوك les décorations ديال هذوك vermicelles chocolat على شكل قليبات، على شكل estrellas، المهم اشكال وانواع. هذاك le vermicelle chocolat بالالوان، هادوك perlas كتلقاو بالالوان ديالهم، كاين l'argenté، كاين هنايا القرفه، كاين هاد الحلوة ديال ال chocolat blanc et noir، كاين هاد عاوتاني الحبيبات ديال الشوكولا بالالوان. هنا كتلقاو la vanille، كتلقاو anis، كتلقاو مزهر. هذا مزهر البنات هو الثهر، زعما الناس اللي ما كيعرفوش، راه كاينين شي وحدين الله وصلوا، يعني غادي ان شاء الله يستافدوا من هذا الفيديو. الا لقيت مشاهدات طالعه ان شاء الله يا ربي وعجب لكم هذا الفيديو، نبقى نشارك معكم فيما مشيت وفيما لقيت شي ofertas غادي نشاركها معكم، لما لا. هاد almendras crocantes، هادوك اللوز اللي كيجي مقرمش، بالنسبة للناس اللي كيديروا اعياد ميلاد لوليداتهم. هنا كتلقاو هاد les traces، النوامر، كلشي موجود. وهذا preparado de crepes، هذا كيجي هكذا كتزيدي له الحليب وكديري كريب. بالنسبة لهذه، هذه الملحة ديال ال fruta، المذاق ديال الحامض. وصافي، هادشي اللي كاين هنايا في هاد la section. بالنسبة لهاد الملحة ديال frutas اولا ديال الفواكه بذوق الحامض، كيستعملوها بزاف بزاف، شفتها بزاف كيستعملوها، انا ما عمرني استعملتها الصراحه. وصافي، دابا وصلنا لنهاية هذا الفيديو، نتمنى ينال الاستحسان ديالكم ويعجب لكم. ما تنساونيش باللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم، باش هكذا كل ما خرجت ننتهز الفرصة انني نصور لكم ونشارك معكم جميع التفاصيل ديال التخفيضات ومنين كناخذ. وكاين البلايص في تنريفه، يعني يمكن لكم تمشيو عندهم تنتهزوا الفرصه. ودابا ما تبقى لي الا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، الى الملتقى ان شاء الله فيديو جديد، ومع السلامه. وما تنسوش كما قلت لكم شاركوا معايا او حطوا لي اسئلة شنو بغيتو نبقى نصور لكم ان شاء الله. bye bye.